البنات الخبيز ديالنا من بعد ما طاب، هانتوما كتشوفوا المهم حليبات قسم الله، شوية البغرير، شوية الحلوة، الكيكه، الزيت. المهم اموركم مزيان. البنات غادي نطيبو خبز العباد. دابا حنا خدنا العواد درناهم، نطيبو كتشوفوا. ايوا عجبنا العجينة في الدار. دابا غادي نديرو الطاجين ديالنا هو البنات، الطاجين ديال المدينة كده العروبية. شتي العجينة؟ شوف تبارك الله خمرات العجينة. هذا التريطه باش غندير مشيت تتحلى. الله يلبس بالك. غتخليها تخمر شوية مريم؟ لا طلق شوية، طلق شوية باش نقرصوها. نعاودو نحطوها وحده، نحطوها عاوتاني بحال كيما درنا للاخرى نحطوها. راه عجناها البنات في القصر ودرنا في البانيو، حاولنا عجناها في البانيو. دلكتيها مزيان؟ ضروري، واخا الغدا غادي كلشي ديالها بنين. حاجة كطيب عليها العواد كتجي زوينة تبارك الله. خلاص كتحط في الدار تعطيها نيت بليك تعطيها، ما كتجيش بنين الخبز سبحان الله العظيم تاع العواد. ها انتم ما شهيتكم. دابا صافي غادي يحمر الطاجين وغادي نرمي الخبزة نقرصها ورميها. ديري مريم الميده تجيك مزيانه. يا هادشي يكون طبيعي وزوين يا حنان. ديري ميده باش يقرب عليك، يولي لك قريبه. ديري ميده. الناس راه بغاو حاجة البلدية طبيعية، وحنا اصلا عينا بالميده، الميده تاع الدار. وراه يعمر لك الخبز غير الطرا والسادر وداكشي في الراس. قلتي الارض. انا يا اختي الله داكشي طبيعي وزوين. دابا غادي نرمي الخبزة في المطراح. الطراح ولا المطراح؟ الطراح يكون تيقول الطراح ولا شي. تيقولوش ليه الطاجين ديال العواد؟ واش شنو تيقولوا؟ شنو تيقولوا الطاجين ديال العواد؟ بلادكم اش كتقولوا ليه نتوما؟ الطاجين. طاجين ديال الخبز، ديال الخبز. والطراح اللي جتيها؟ ها؟ الطراح اللي جتيها؟ كيقولوها، كيقولوها. كاين اللي كيقولها. دوك الجوي كيقولوها بحال هكا. انا جواي. شي توالى اسفي ودوك الجوي ديال العبده ودوك الجوي. تيقولوا لا حنا كنقولوا الطاجين ديال الخبز. الطاجين تاع الخبز داكشي اللي كنسمع. الطاجين ديال الرغيف. تبارك الله دغيا تحمرات. شوف مقطع. حيت العواد. العواد كلشي العواد. وراه الجمر دابا راه ما كاينش العافية شاعله بزاف. شفتوا البنات راه غير شوية العافية ها نتوما. راه غير الجمر تبارك الله كيتحمر وكلشي عليه. شهيتكم دابا شي خبيزه تجي مرحبا بها. تكون ساكنة هنا قريبه. قريبه نعطيكم خبيزات ديروا معنا كاسكروت مرحبا. قلبي مريم باقا مالك هذيك الخبزة عوجتيها هكا؟ راه هكاك عوجه غتجي تزينها مازال. امين في الرمية كلشي داتها. وراه الكانون فين وانتي فين؟ لا قريب. واخا كاين الرملة ولكن لا الرملة. الرملة. شوف تبارك الله البنات الغابة باش طاحت هاد. ان شاء الله غادي نجيبهم السمر ونشاركوا معكم في الغابة ان شاء الله. بينا شي طوفيره هنا على العواد. والطعام ان شاء الله نديرو على العواد. بينا شي طوفيره تكون ديال باداز. غير دخلوا عندنا وتفرجوا وشوفوا ودعمونا شحال زوينة ان شاء الله ونديروا لكم الجديد ان شاء الله. شوفوا البنات يستاهلوا تما دوك اللي كيبانوا فيهم الطيور البنات تما راه هو طراست هذاك هي الخشيشه. داك الجو فين ساكنين دابا الخشيشه هذيك. هانتوما البنات الخبزة طابت اللهم بارك. غنقطع العجينة باش نقلب. قلت واحد شوية ديال الجمر هنا نحطو عليه البراد. ديري البراد حنان صافي خليه هنا غادي يطلع. قلبي هذيك الخبزة واقيلا تحرقات. قلبي راه كطلع. دفعي شوية تاع الجمر البراد. صافي راه جريت ليه. البنات الخبيز ديالنا من بعد ما طاب هانتوما كتشوفوا المهم الحليبات قسم الله شوية البغرير شوية الحلوة الكيكه الزيت الفرماج الكوفيتير. المهم داكشي اللي قال هذاك على قد الوقت. ماشي هي تكون صافي. دابا حنا الكسكروت ديالنا ما حطيناه هادشي اللي قسم الخبزة درناها على العواد كيف شفتوا. صافي هادشي اللي كاين البنات. نتمنى انكم تدعمونا وتدخلوا عندنا القناة ان شاء الله. ان شاء الله غندير لكم ان شاء الله السمنة على العواد غنشكلوا غندير لكم ان شاء الله. المهم الطعام. دابا كيجي بزاف. يلا البنات خلينا لكم الراحة، ونتمناو تخلوا لينا واحد like، واحد التعليق يكون زوين. يلا خلينا لكم الراحة البنات. ما تنسوا.